الجو كلش يخبل ومغيم وكأنها تريد تمطر. رحت بالدراجة على السريع للروضة حتى اجيب ليونه وارجع بسرعة، لان احتمال كلش كبير تمطر وتلاص علينا واحنا قاعد نمشي بالدراجة. ليونه وهي قاعدة تتمشى وتريد تطلع من باب الروضة وشافت الجهال ما شاء الله تبارك الرحمن كلها ملتمه ويحبوها، كلهم متابعين ليونه ومتابعين ويعرفون اخبارنا اول باول. اكتبوا لنا بالتعليقات اذا شفتونا انا وليونه بالشارع شنو تسوون. طبعا كلش افرح من اشوف هذا المنظر قدامي، الله شاهد. اللهم يحفظكم ويسلمكم ويخليكم ويوفقكم بحياتكم ان شاء الله يا رب، ونشوفكم بعلى المقامات. وهاي البنوته الحلوة قالت لي انا متابعتك على كل المنصات واكثر شيء متابعتك على اليوتيوب. رجعت البيت كلش جوعان على السريع وتفاجأت بام ليونه مسويتنا جدر مال دولمه. سألتكم تسمعون هاي السلفونيه، فانكم هذا الصوت شنو الناقصة؟ خبز حار ولبن بارد مجرش وطرشي خبل. اكثر شيء عندي بالطرشي هذا الفلفل حار اموت عليه كلش بالاكل. يا اخي مشكلته ينفخ ويسوي قالون، دمرني والله العظيم. اكتبوا لنا بالتعليقات شنو اليوم كان الغداء مالتكم، like وتعليق و explore حتى استمروا وياكم بالنشر. وهسه احنا وصلنا لنهاية الفيديو، عمو بولين شو يقول لكم؟ عمي من الاخير اذا عجبكم الفيديو سووا like ومتابعة، تحياتي لكم، احبكم يا احلى متابعين.